بدهم يخربوا لي ال diet، مو ال diet، بدهم يدمروا لي المونجارو يا جماعة. سلمنا على المونجارو. شايفين هون في صفيحة وشاورما. صفيحة هي كان بدها، عندكم دبس رمان؟ الله يرحمه. جماعة دبس الرمان. جيبيها يا نور، قومناها من على السفرة. ومين مالك بعرف وينه؟ محفظة المطبخ عندهم؟ احفظي حياتي. نورة مالي المطبخ. ايه هلا قومي اعملي الله يسلم ايديك يا رب. ايوه هي هيك مع دبس رمان، عرفتوا؟ شو يا بابا؟ ولي صحتين صحتين صحتين. ايوه نحطها هي هيك. شو بدك هي؟ اول خلص هديك يا بابا، خلص هديك. هديك مين بياكلها؟ يا عيني عليكم يا عيني. بس اني اكله هيك فوق. ايه يعني. ايوه هيك هيك، عرفت شو؟ يا سلام. هيك بتصير غير شكل. ولا انا مشان العجين يتفاعل مع المونجارو. ميلي مع الفتوش okay، بس انه مع هاي لا ما بحب. بسم الله. بس انت كيف اكلت تاكل؟ انا مع الزعتر باكل. هاي هيك لازم ناكلها. ما بقدر. والله كل نص هي مع دبس رمان. ما بحب لا. هرشة فليفلة. شو ما بياكل فلفل حتى؟ ما بياكل.